صباح الخير الاخوان، مسامحة غبرنا عليكم شحال هادي ما صورنا شي فيديو، لحقاش كانت الخدمة، كانت هاد الخدمة بزاف وحق الله ما كنصيبش الوقت فين نصور بحال هكا، ولا ما تيكونش هذاك الوقت. وحتى فاش تكون الخدمة بزاف تتكون démoralisé، ما عندكش العقل ولا الكفنه باش تصور. اليوم ان شاء الله غادي نصور لكم الخدمة ديال اليوم. كما تشوفوا تقريبا دابا راه مازال عندنا الظلمة. انا بارتيت مع شي 5 الصباح خرجت من الدار بديت الخدمة، دابا تقريبا شي 7:30 شي 6:30 تقريبا. بدينا بكري لحقاش عندنا الطريق شوية طويلة، شي 500 كيلومتر ان شاء الله باش نوصلوا للمدينة طورينو فين غادي نخويو. من بعد غادي نمشيو لفيكولونغو حتى هي غادي نخويو في ال outlet ديالها، ومن بعد غادي نمشيو لواحد المدينة اخرى سيرافالي. هادو كامل غادي نخويو في ال outlet ديالهم، وغادي نصور لكم كيفاش كتكون الخدمة في ال outlet ان شاء الله. وكيف ما ديما فيق في الصباح ونوض تخدم وجيب ال money ال money ال money ال money، وكيف العادة تبكي على امها. واخيرا وصلنا لل outlet ديال تورينو. هنا ان شاء الله فين غادي نخويو السلعة الاولى، غادي نخويو هنا ان شاء الله، ومن بعد غادي نشدو الطريق لفيكولونغو. هذا هو ال outlet. كما شفتو كانت الطريق شوية صعيبة اليوم، دوزنا الشتا وتبروري، كانت القضية شوية صعيبة. المهم دابا نخويو ونطلبو من الله يكون التيسير ان شاء الله. هذا هو المحل فين خاصنا نخويو، ولكن الشم باقيين سادين. سالينا الخدمة ديال طورينو، ودابا ان شاء الله غادي نشدو الطريق لفيكولونغو. وهنا وصلنا ال outlet الاخر ديال فيكولونغو، هو هذا ال outlet ديال فيكولونغو. عندنا تقريبا شي 21 ولا 22 كرتونة تقريبا اللي خصنا نخويو. المهم دابا نقلبوا على فين كنخويو دائما. هنا فين كنخويو دائما، واحد المحل ديال الحوايج سميتو توين سيت، هما فاتحين كيتسناو فيا. ها هو هنا ان شاء الله نخويو هنا. هنا وصلنا لل negozio الثالث اللي خصنا نخويو فيه ديال سيرافالي. ثانية ونشوفو شنو كاين. المحل اللي غنخوي فيها هو ان شاء الله. سالينا خوينا دابا ان شاء الله، دابا سالينا، دابا نرجعو direct ان شاء الله لمدينتنا.